يا سيدي بن سيدي، الليلة باش نحليو بخبزة الهواء. ناخذو 200 جرام زبدة، عليها 200 جرام سكر محور وبشكوتو المربع وشوية فاكهة بين بفريوة ولوز وفستق، ومعاهم قهوة سوري. أول حاجة نحمروا اللوز والبفريوة ونرحيوهم كيما نكونوا رحينا الفستق ونخليوهم على جنب. نمشيو نطيبوا قهوتنا ونخليوها تبرد. توا ناخذ الزبدة متاعنا ونركضوها مع مغرفة سكر محور حتى لين تولي عندنا عجينة. من بعد ناخذ الطبق متاعنا وندهنوه بتشيش الزبدة، وناخذ كعبات البشكوتو نغطسوهم في القهوة ونرصفوهم على كبر الطبق. نحطوا فوقهم الخليط متاع الزبدة ونرشوا عليهم تشيشة بفريوة ولوز، ونعاودوا ناخذوا كعيبات بشكوتو منفخين في القهوة ونرصفوا الطبقة الثانية متاعنا ونكملوا عليهم الزبدة وتشيشة البفريوة واللوز، ونعاودوا نفس العملية حتى لين توفى المكونات متاعنا. وفي الاخر نرشوا على اخر طبقة الفستق ونحطوها تبرد. وتوا ما قعد لي كان نقول لكم حلي باش تولي.